الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم سبحانك رب العزة عما يصفون وسلام على والحمد لله رب العالمين سبحان ربك رب العزة عما وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين بسم الله الذي خلقك فسواك فعدلك في أي صورة ما شاء ركبك كلا بل تكذبون بالدين وإن عليكم لحافظين كراما إن
الله